الاسعار الموجودة بالسجون، الكيلو اللحم ب100,000، البطل الزيت ب15,000، الجدحم الربع ب5، البطل البيبسي ابو الربع ب2000، تيشيرت والفالينه 50,000، يعني الواحد ب50. يعني انتوا من جاي تغلون الاسعار ما جاي ترحمون السجناء، رحموا اهاليتهم. هاي قائمات كلها موجوده، خاف يقولون كذب. من سجن ابو غريب اجت وصلت لنا. مظلوميتي ابني طالب تخدير مرحلة ثالثة، اتهم بالإرهاب وهو مو إرهابي. والله العظيم ابني بريء، والله مو مجرم، والله دعوة كيدية وذبوه بيجي. وأطالب من مجلس القضاء الأعلى ينصف أولادنا ويفعلون قانون العفو بصورة صحيحة. 7 سنين إجرام، والله إجرام، مو بس الواحد. نطالب من علي الزيدي إن شاء الله العفو السريع اليوم قبل باكر. الأمهات بعد ما تتحمل وإحنا ما نتحمل، والله يجي بيني وبين نفسي أقول راح أحرق نفسي. يعني اكو محكومين طلعوا واكو محكومين ما طلعوا، وهم بنفس القرار، قرار واحد ثابت.